الشيء اللي أنت حاسس فيه بحلقك هل هو فعلاً بلغم؟ لأنه المفاجأة اللي ما حدا بيحكي عنها كتير إنه مو كل إحساس بوجود شيء بالحلق يعني في مخاط حقيقي. أحياناً الجسم بيخدعك. نعم، الإحساس حقيقي 100%، بس السبب مو دايماً بلغم. في حالات الحلق بيكون متهيج أو ملتهب بشكل خفيف لدرجة إنه الدماغ بيفسر هالتهيج كأنه في شيء عالق، وهون بتبلش الحلقة المزعجة. بتحاول تتنحنح، تحاول تنظف حلقك، تشرب مي، بس بدون نتيجة حقيقية، لأنك عم تعالج إحساس مو شي موجود فعلياً. وهذا الشي مهم جداً تفهمه، لأنه إذا السبب مو بلغم فكل محاولاتك لإخراجه رح تتعبك أكتر بدون فايدة. طيب، إذا مو بلغم، شو السبب الحقيقي؟ هون بالضبط منفوت على النقطة الأخطر، واللي غالباً هي السبب الرئيسي بدون ما تنتبه. السبب اللي ممكن يكون عم يتخبى بصمت: التنقيط الأنفي الخلفي. إذا هالشي مبلغم عادي، شو ممكن يكون السبب؟ واحد من أكثر الأسباب شيوعاً واللي كتير ناس ما بينتبهوا له هو التنقيط الأنفي الخلفي. يمكن الاسم غريب شوي، بس الفكرة بسيطة جداً. المخاط ما عم ينزل من حلقك، هو عم ينزل من أنفك لجوا وبهدوء. بسبب حساسية أو التهاب جيوب أنفية ببلش المخاط ينزل على الحلق بشكل مستمر، وإنت ما بتشوفه بس بتحس فيه. وهون بيصير الإحساس المزعج، شي لزج عالق، وبيخليك كل شوي بدك تتنحنح أو تنظف حلقك. المشكلة إنه هالحالة ممكن تستمر لفترة طويلة وإنت مفكر إنه بلغم ما عم يطلع، بس بالحقيقة هو عم ينزل باستمرار. طيب، كيف بنقدر نفرق؟ غالباً بيكون معه انسداد أو ثقل بالأنف، إحساس بمخاط ورا الأنف، وأحياناً سعال خفيف خصوصاً بالليل. إذا حسيت إنه هذا الوصف قريب عليك فممكن تكون المشكلة من الأنف مو من الحلق. بس هون السؤال الأهم: إذا ما عندك أي أعراض بالأنف ولا في رشح ولا احتقان ومع هيك الإحساس موجود، هون منكون عم نقرب على السبب الأخطر واللي قليل جداً حدا بيحكي عنه: الارتجاع الصامت، السبب الخفي اللي ما حدا بينتبه له. هل ممكن تكون المشكلة مو من أنفك ولا من حلقك أصلاً؟ طيب، ركز معي بهالنقطة لأنها ممكن تغير فهمك كله. في نوع من الارتجاع اسمه الارتجاع الحنجري البلعومي، أو اللي بينعرف بالارتجاع الصامت، والغريب فيه إنه بيصير بدون حرقة، بدون ألم واضح، وبدون الأعراض المعروفة. يعني ممكن يكون عندك ارتجاع وإنت ما عندك أي حموضة. شو اللي بيصير؟ محتوى المعدة، الحمض والإنزيمات بيرتد لفوق وبيوصل لمنطقة الحلق والحنجرة، وبيبلش يهيجها شوي شوي، مو بشكل قوي بس بشكل كافي يخلي جسمك يحس إنه في شيء غريب. وهون بتظهر الأعراض اللي أنت حاس فيها: تنحنح مستمر، إحساس بلغم ما عم يطلع، بحة بالصوت، وأحياناً سعال جاف خصوصاً بالليل. والمشكلة الأكبر إنه أغلب الناس ما بيربطوا بين المعدة والحلق بهالشكل، بيفكروا المشكلة من الحلق وبيظلوا يعالجوا المكان الغلط. طيب، السؤال المهم: إذا كان هاد هو السبب، ليش عم بيزيد مع الوقت؟ وليش في عادات يومية بسيطة ممكن تكون عم بتخلي الوضع أسوأ بدون ما تنتبه؟ هون بالضبط رح نحكي عن أخطر العادات اللي ممكن تكون عم تدمر حلقك يوم بعد يوم. عادات يومية بسيطة لكنها ممكن تكون السبب الحقيقي لاستمرار المشكلة. خليني أسألك بصراحة، كم مرة أكلت وجبة تقيلة قبل النوم مباشرة؟ أو شربت قهوة بوقت متأخر وقلت عادي ما لها علاقة؟ هون المفاجأة: في عادات يومية منعملها بدون تفكير، بس ممكن تكون هي السبب الحقيقي اللي عم بيخلي الإحساس ما يختفي. مثل الأكل قبل النوم مباشرة، لما تتمدد ومعدتك مليانة بيصير أسهل إنه المحتوى يرجع لفوق ويوصل للحلق. القهوة والمشروبات اللي فيها كافيين مو بس بتنشطك، كمان ممكن ترخي الصمام بين المعدة والمريء وتزيد احتمال الارتجاع. الأكل الدسم والحار والوجبات الكبيرة بالليل كلها بتضغط على جهازك الهضمي وبتخلي التهيج أسوأ. وحتى أشياء ممكن ما تخطر على بالك،
مثل التنحنح المستمر اللي بتعمله لحتى ترتاح، هو نفسه ممكن يكون عم بيزيد المشكلة بدل ما يحلها. الموضوع مو بس مرض، أحياناً هو أسلوب حياة كامل. أشياء صغيرة بتعملها يومياً بتهيج حلقك بدون ما تنتبه. خليني أسألك، كم ساعة بتقضيها على الموبايل قبل النوم؟ طيب، شو علاقة هالشي بحلقك؟ لما بتضلي محني لفترة طويلة، هالوضعية بتضغط على المعدة وممكن تساهم بزيادة الارتجاع بشكل غير مباشر. وكمان الهواء الجاف خصوصاً مع المكيف أو التدفئة بيخلي الحلق ينشف ويزيد الإحساس باللزوجة والبلغم. حتى صوتك إله دور، فإذا كنت بتحكي كتير أو بترفع صوتك ممكن تجهد الحبال الصوتية وتزيد التهيج. يعني أحياناً المشكلة مو من مرض، لكن من تفاصيل صغيرة عم تتكرر كل يوم. ليش الأعراض بتكون أسوأ بالليل؟ هل لاحظت إنه الإحساس بيزيد أول ما تحط راسك على المخدة؟ مو صدفة، بالليل بيكون جسمك بوضعية أفقية، وهذا بيسهل رجوع محتوى المعدة لفوق. وكمان البلع بيقل أثناء النوم، فأي تهيج بيضل موجود لفترة أطول. لهيك كتير ناس بيصحوا الصبح وحلقهم ناشف أو في إحساس بلغم مزعج. وإذا فهمت هالنقطة بتبلش تستوعب ليش التوقيت إله دور كبير بالأعراض. هل ممكن تكون الحالة نفسية جزئياً؟ خليني أحكي لك شيء يمكن تستغربه. في ناس بتحس بنفس الإحساس، بس السبب مو عضوي 100%. التوتر والقلق ممكن يعملوا شد بعضلات الحلق ويعطوا إحساس بوجود شيء عالق فيه، وهذا الإحساس حقيقي مو وهم، بس الفرق إنه مصدره عصبي أكتر من إنه التهابي. وهون المشكلة، إنك كل ما ركزت عليه أكتر كل ما زاد. لهيك التهدئة والتنفس العميق ممكن يساعدوا بشكل ما بتتوقعوا. أخطاء شائعة بتخلي الحالة أسوأ. في أخطاء كتير ناس بتعملها بنية إنها تتحسن، بس للأسف بتزيد المشكلة، مثل استخدام أدوية بدون استشارة طبيب، أو شرب مشروبات علاجية بكثرة بدون معرفة تأثيرها، أو حتى المبالغة بشرب الليمون على الريق اللي ممكن يهيج الحلق والمعدة عند بعض الناس. وكمان الإهمال، إنك تضل تقول بكرة بتروح، أكيد بسيطة، وبتمر أسابيع بدون ما تفهم شو عم بيصير بجسمك. فالوعي هون هو الفرق الحقيقي. جسمك ما عم بيعندك، هو عم بيحاول يحميكي. أهم فكرة، جسمك مو ضدك، فكل هالأعراض هي محاولة منه ليخبرك إنه في شي مو متوازن. البلغم، التنحنح، التهيج مو هي المشكلة، هي إشارات. لما تفهمها بتبلش تتعامل مع السبب مو العرض. وهون الفرق بين واحد بيتعب لفترة طويلة وواحد بيفهم جسمه وبيتحسن فعلياً. طيب إذا هيك، هل في طريقة تخفف هالأعراض بدون أدوية مباشرة؟ وهل في خطوات بسيطة ممكن تعمل فرق حقيقي من أول يوم؟ هون بالضبط رح نعطيك أشياء عملية جداً إذا التزمت فيها ممكن تلاحظ الفرق بشكل واضح. خطوات بسيطة لكن تأثيرها ممكن يغير كل شيء. طيب، بعد ما فهمنا الأسباب، السؤال الأهم، شو فينا نعمل لنحل المشكلة؟ الخبر الحلو، في خطوات بسيطة جداً بس تأثيرها كبير إذا التزمت فيها. أول شي، حاول تبعد عن الأكل قبل النوم ب2 إلى 3 ساعات، هي لحالها ممكن تخفف الارتجاع بشكل واضح. ثاني شي، جرب ترفع رأسك شوي أثناء النوم، مو بس مخدة زيادة، الأفضل يكون الارتفاع من أعلى الجسم حتى تمنع رجوع الحمض لفوق. خفف من القهوة خصوصاً بالمساء، وإذا فيك راقب الأطعمة اللي بتحفز الأعراض عندك مثل الأكل الدسم أو الحار. كمان انتبه لعادة التنحنح، بدل ما تتنحنح كل شوي جرب تشرب رشفة مي أو تبلع بهدوء، لأنه التنحنح المستمر ممكن يزيد التهيج. ولا تنسى تشرب مي بكميات كافية خلال اليوم، لأنه الترطيب بيساعد يخفف الإحساس بالجفاف واللزوجة بالحلق. هالخطوات مو علاج سحري، بس هي بداية قوية لتخفيف الأعراض بشكل طبيعي. والأهم، إذا حسيت بتحسن معناه أنت ماشي بالطريق الصح. بس خليني أسألك سؤال أخير، متى لازم توقف التجربة وتروح للطبيب؟ وهل في إشارات معينة لازم ما تتجاهلها أبداً؟ هذا اللي رح نحكي عنه بالنقطة الأخيرة،
واللي ممكن تحميك من مشكلة أكبر. متى لازم توقف وتراجع الطبيب؟ إشارات ما لازم تتجاهلها أبداً. خلينا نكون واقعيين شوي، مو كل حالة ممكن تنحل بس بتعديل العادات، وفي إشارات إذا ظهرت لازم تاخدها بجدية. إذا الإحساس بوجود شيء عالق بحلقك استمر لأسابيع بدون تحسن، أو صار عندك بحة بالصوت ما عم بتروح، إذا بلش السعال يزيد خصوصاً بالليل، أو صار في صعوبة بالبلع حتى لو خفيفة، هون لازم توقف وتفكر، هل في شيء أعمق من مجرد تهيج؟ كمان إذا حسيت بنقص وزن بدون سبب واضح أو ألم مستمر بالحلق، هاي إشارات ما لازم تنطر عليها. مو الهدف تخوفك، بس الهدف إنك ما تتجاهل جسمك، لأنه أحياناً نفس الأعراض البسيطة ممكن تكون مؤشر لحالة بتحتاج تقييم أدق، والتشخيص المبكر بيفرق كتير. ببساطة، إذا جربت تغير عاداتك وما شفت تحسن، أو في أعراض عم بتزيد بدل ما تخف، هون دور الطبيب بيكون ضروري. يمكن كل هالفترة كنت مفكر إنه المشكلة بسيطة، شوية بلغم وبتروح، بس الحقيقة جسمك كان عم بيحاول يحكي معك وإنت ما كنت سامع الرسالة كاملة. الإحساس اللي بحلقك مو صدفة ولا شي لازم تتعود عليه، هو إشارة إنه في شي جواتك بده انتباه. يمكن السبب من أنفك، يمكن من معدتك، ويمكن حتى من ضغط وتوتر عم تعيشه كل يوم. بس الأكيد إنه الحل مو إنك تضل تتجاهل ولا إنك تحارب الأعراض لحالها. الفهم هو البداية. لما تفهم شو عم بيصير بجسمك بتصير تعرف كيف تساعده بدل ما تزيد عليه. فمن اليوم راقب نفسك، انتبه لعاداتك، واسأل السؤال الصح: ليش عم بيصير هالشي؟ وإذا حسيت إنه هالفيديو فتح عيونك على شي جديد، شاركه مع شخص يمكن عم بيعاني بصمت، ويمكن هالمعلومة تكون السبب إنه يرتاح أخيراً. وخليك دايماً متذكر، أبسط الأعراض أحياناً وراها قصة أكبر، وإنت اليوم بلشت تفهمها. إلى اللقاء، ودمتم في أمان الله.